वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन के ऊपर क्लिक करें ताकि ऐसी नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिले। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ما كان على النبي من حرج فيما فرض ما كان على النبي من حرج فيما فرض سنة الله في الذين خلوا من قبل ما كان على النبي من حرج فيما فرض سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله